بتعرفي وصلوني كمان على ال puff من بوتيكات كمان كثير كثير حبيتهم. ليكي عندهم حجمين، حجم كبير وحجم I think medium. هيدا عم بحط فيه القهوة وبتبقى سخنة، بالاحلى رح احط بهيدا المي وهيدا رح احط فيها ال coffee، هيك ال coffee بتضلها سخنة. هيك شو مهضوم بدك؟ هلا بشرب معي. مشوارنا كثير كثير بعيد، فبفتكر بتحافظ على الحرارة تبع القهوة. وانتم اذا حبيتوهم كمان بالبوتيكات كثير حبيتهم. يلا. أنا؟ شو عم تشربي؟ ال coffee تبعيتي. Wow. بعدها سخنة من على بكره، كنت عم جرب ال puff الجديد اللي وصل. لا بس وحش القنينة، بدي وحدة منها. من وين جبتيها؟ وحدة منها خاصة بتعرف بدنا قهوة من على بكره تنقدر نصحصح مزبوط. في 12 ساعة شغل ضروري يعني. خلص رح ابعث لك قنينة، رح تكون لونها شو بدك، في blue وفي rose. لا اكيد blue أنا. بدك هدية لحدا؟ لا بدي اخذها لإلي، ليش؟ Cadeau للبوتيكات. Okay. لا لإلي انا بدي وحدة blue. خلص لعيونك. Ești ca praful de pușcă în două cum ieri. Ești dulce amară. Ești ca maracuie, ești ca ultima zi de vară.